كل شي بلش من فوق الغيم، عالم ما بي أرض، بس جزر معلقة بالسماء. كل فريق يحاول يعيش بسلام. من أول لحظة دخلت حسيت إن المكان مو عادي، المكان جدا هادئ ومسالم، وأني ما أحب السلام. دخلت جزيرة سلار حتى أخذ راسه وأحطه كأول trophy بجزيرتنا، ومن هاللحظة بلشت اللعبة. السلام عليكم شباب، واهلا بكم بالافتتاحيه والحلقة الاولى من server كلاود كرافت. فكرة ال server جزر طايرة بالسماء، كل جزيرة الفريق، وكل فريق بعضوين، مثلا سلار وانجل، مصطفى وكارتونة، واني راح يكون وياي دراغون. كل واحد راح يبلش بدايته بطريقته. اهلا. اهلا وسهلا حبيبي تراك، الله بخير الحمد لله. اخ. منور منور. او هذا الترحيب مع الاسف، مع الاسف، والله مع الاسف، مع الاسف. يلا التيم. هذا نزل. طبعا شباب، أنا هذا آسف. اول فيديو الي باليوتيوب آسف. مع التنين الكبير، صديقي المفضل، افضل عضو بال server. بال server، نعم. اي. شباب، حاليا فكرة ال server كل واحد جزيرته. شوف هاي الجزيرة مال هذا، مال هذا، مال هذا، كلها مبينة بس ما يخالف. انا ميت هناك. شباب، عندنا quest ات راح نمشي عليها. هاي احنا عندنا ال start up، لازم نبلش على مال اللعبة. اخذنا الجائزة، اخذنا اللحم، هذني الجوائز. ايش راح نسوي دراقون؟ اول شيء نبلش بمال خشب. أخذنا لحم خشب، اسهل وحده، yep. نعم، نبلشها من النص. نعم. نعم. وقعتك ماكو. leaf مو؟ لا بشرفك. لا والله شتله لقيت ماكو. وحده. oh my God. هاي مال achievement. عبد الحميد. كان انتهيت السلسلة من الحلقة الاولى. كان انتهت السلسلة من الحلقة الاولى، اي والله. باوع يرادي كبر. okay. مو الله صار عندنا اكبر. خشب. كبر الجزيرة. yep، خلينا نكسر، بس ما نكسرها، شو تقول؟ انا عندي. انا هم عندي شوية، خلينا نبلشها اصلا بالهذا، بالخشب. هم صحيح. صديقي العزيز بيرو. نعم. اليوم نبلش. دقيقة خل اسوي slab ات على مود شنو؟ يصيرون هواي. اوه 36 بعد شو نريد؟ ممتازة هاي. حلو. خربناها. حلو، انت من هالنوع، okay. نعم. يعني ما تنتظر شوية. نزله موته. رجع عاش واختفى. المرة الايم مات. اي شباب، هذه السلسلة. شوف الهوسة بال spawn. مو طبيعي. بعدهم شوف، خلينا نشوف بعدهم خربنا. هاي جاي تشتغل انت بعدين؟ اي، أنا شفتهم وجيت. رحت دازورهم وجيت اني ضيافة. هاي شنو؟ شباب اقول لك هاي ما تنزرع هيك، لازم صفها ما يكون اكو شيء. yep. اي. وياك بايدك. ايوه. بس وما يجوع أعطاني. حرف الذال، ها دير بالك. yep، بس عندي هذا اللحم الاسطوري، ما ادري منين جاني فجأة. هذا اللحم الاسطوري هو اول ما بلشنا. اي. حطينا إياه. فعادي، خلينا نجوع بالبداية. نجمع، كبر منطقتنا كلش. عندي فكرة. كل واحد وحده؟ yep. انت ازرع هناك، انا ازرع هناك. يا حتى نسرع بس ما الأبواب. دام هاي torch اية هنا. الله، نميت مالتي همينة. ايش عبالك؟ نحن في خدمة الشعب. 8 صناديق صاروا. اوهو، كبداية امتحنا achievement. صناديقنا راح يكونون هنا. هنا، شوف، هنا، مهمتنا اليوم، هنا. شو اسمه؟ حلو. شو نخلص؟ نخلص اليمنى واليسرى، شنو رأيك؟ راح الصندوق. حلو يا شباب. دراجون، نخلص اليمنى واليسرى. بال achievement ات. yes. مال الخشب كملناها. هاي handcraft. هاي crafting بيدك. نعم، انطوني اياها هدية. crafting. ما يحتاج. yep، هدية. حلو. هسه خلينا نسوي مال دودة. حلو. هذه العصا نحتاجها حتى نسوي شجرة أم الدودة. شنو فائدة الشجرة أم الدودة؟ أيوة، جتنا الدودة. هاك الدودة. الدودة تسوي لنا، شو سويتها؟ تكسرها شنو بس صنعت بهاي صار؟ العصا. هاي العصا. حلو. نعم. فهسه شو بيدك تسوي دراجون. هسه نقول لك حط لنا الدودة بالشجرة. ايوه. هسه راح تباوع اكو progress فوق، من تصير 100 راح صارت تتمرض. مثل skin ك. ايوه. شفت صارت مثل yep. skin ي. اي. هذا هذه حتى نجيب منها string. ال string هو الخيوط العنكبوت، الدودة تعفن الشجرة وتطلع لنا خيوط العنكبوت. نعم. انا راح اكبر ال platform. ال platform انا المكان. همين خليك اكبر وياك. مو الله اكبر، لا، تكبير ال platform. انا ودراجون كنا قاعدين بسلام ونشتغل على جزيرتنا، بس فجأة جونا اثنين خربوا السلام مالتنا، وهذول الاثنين ما راح انساهم وراح تنرد لهم بعدين حركتهم. الله اكبر حبيبي، والله اجونا غزاة شباب، انغزينا فجأة، جونا مصطفى وكرتونه غزونا وطلعوا. حبيبي والله نرد لكم اياها، نرد لكم اياها، بس مو حاليا. حاليا اكو اشياء اهم. حاليا مشغولين مشغولين. مشغولين. نعم. ال platform هاي صارت ايش قد؟ في ايش قد؟ سلم لي في، سلم لي. هاي اكيد سلم لي في، سلم لي، بس انا اقول هاي الوسط يعني اكيد راح تكون كبيرة، عرفت شلون؟ نعم. وبعدين نسوي، شوف راح اسوي لك فد شيء بسيط، okay؟ بعدين راح يكون مثلا هاي المكان ما زراعة، ثلاث بلوكات من هنا نطلع همينه. إيه، انا اقول لهم كبره اكثر حتى ما نوقع في اخطاء الماضي. لا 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 لا. الجزيرة زينة هالقد؟ شلون راح يصير؟ لا لا هسه انا اشوفك، مشكلة ما عندي بلوكه كاملة. بعد الشجرة كملت، خلينا نكسرها، كسرها بيدك. او لا مو بيدك، مو بيدك، او ويلي مو بيدك. خرفناها يا ولد، بس عادي. شباب خربت شفر. نحتاج نجيب دوده مرة ثانية، الدودة صعب تطلع من اول مرة. يمكن اكو بال achievement يعطيك دوده. upgrade base، what؟ شيء جاني، شنو هذا؟ شو يسوي؟ اكو طريقه اسهل لل شوف بعدين ندوس هنا collect all. yep، انا هم شو اسوي. بس تدري حظ يعني رهيب بالبداية انه طلعت لنا الدودة. انا اقول امشي نجيب دوده ونجي. والله اقول حتطلع هالمرة، طلعت الدودة. نعم. هاك الدودة نسوي لها مجال باع حتى ما نوقع باخطاء الماضي. راح نسوي هواي اشجار. نسوي claim بعد، هذا هو باع ال claim. حلو. صار كبير. نعم شباب، هذا ال claim دراجون سواه. هذول كل واحد عندهم كليماتهم. احطه هنا. اوقف خل نكبرها. اي حط. ال waystone شوية مكانه نقدر نشيله؟ لا مو تقدر تشيله. انت تريد تلزقهم. اي حتى نكثر من ال possibility. هاي شباب انا اختاريت يعني teammate يعني احسن مني بمليون مرة شباب. لا لا لا، لو كنت بوحدي كنا احباب 100 سنة ما اعرف هاي الشغلة. همين بالعوشيه انكسره شنو هاي؟ اي بالعوشيه، بس خليه يصير مدود. ففي هذه الاثناء تعال نخرب على باقي الاعضاء. بس دقيقة خل افرغ inventory لان مليان. يا صدق خاف شي يصير ما يصير. شيل ويانا سيف خشب، تعال خلينا نسوي لك سيف اللي عمو دراكون. هاك عمو دراكون سيف، هاك رجع باقي الغراض. انا اصلا دمي قليل يا سيف، اصبر. خله ما اعطاك. حلو، ما خلاني اصرف الاكلة. نعم. راسي هاي شنو يجي راسك؟ yep تعال. حلو خل يلا تعال هيك، تعال هيك توقع. انمعطت. حلو، هاك راسي، تعال نجيب راس سلام. هذه اللحظة من عرفت انه الراس من تقتل شخص تحصله، قررت انه احصل اول trophy او اول راس اللي بال server. اول شيء سلار لين جيراننا. كسرها بس حطها هنا. السلام عليكم. ها يا حبيبي، ها شكو جيب راسك، شكو جيب راسك. راحت انجل، جيب لنا راسه. وين هذا؟ اعطينا راسك. بلا زحمة. راسك يا راس، راسك اللي هنا حبيبي. هاي ليش؟ اعطونا روسكم. هاي شلون تكسر؟ ما يصير تكسر، لكم claim. هاي ال waystone مالته. شخصيتنا قوية. ما حاطه claim. ماتي يا ولد، بس اعطينا الراس، اعطينا الراس. دوس على القبر. الراس، الراس مالتك ما تقدر تقدر. ما راح اعطيك الراس. ماكو، ما طلع. نظل نتنمر عليك لعد. زين انا هاي شنو؟ ماكو ايش حكي. اكو. يلا كافي سلام. شو راح نرجع لك؟ ارجع start spawn. هذا ما يفيد. يعني هذا نغلس عليه، نسحب عليه. اسحب اسحب عليه، اسحب. ليش جيتونا قبل شوية؟ اجانا الدور، اجانا الدور. لا. ليش اجيتونا قبل شوية؟ عندنا axe. لا لا تطفر، لا تطفر. حيموت حيموت. عندنا dragon، ولك dragon. عندنا axe، احنا ليش dragon تعال. وقعت مثل يعني تعال كيف عندك نرجع شيء؟ بس عندنا الحاف. axe. روح. شو تريد شو تريد شو تريد مني؟ هذا شو تريد؟ وقعنا. بس ما قتلناكم، ما متوا ما متوا. وقع، متت يعني متت. متت اني تعال. متت. تعال تعال بجزيرة سلار يحمينا، تعال. قتلته قبل شوي، اسال قهوة عليه. اساسا. السدوده طلعت، لازم نشيل هاي، نسوي لها هيجي. طلع string، هاك string. سوي هيك، سوي سوي سوي. نعم، ما معطاه التقدم، تقدم. واي حصو. ايوه. كسر كسر، هذا شلون تكسره؟ وين؟ سيف. لا، هسه بال string، بالهذني حطيت لك هواي بال chest. بال crop، okay. ايه، اويلي وقعنا خوش. string. 100. 28 string هاي. انا 54. كلش حلو، طقينا طقينا. هاك حاليا حسب ما دا اشوف بباقي الجزائر. فراشات. yep، احنا احسن جزيرة ولا موجوده. واحد عنده. كالعاده، ولان ويانا الاسطورة dragon فاكيد راح نكون بهالتقدم. ترى هم مصطفى وكارتوسا كان عندهم شو اسمه anvil، مو anvil، قصدي axe، من هيك فازوا علينا. yep. اكو dirt هواية هنا. yep، حطيته، بس تدري احنا عندنا dirt جوانا. نسوي ادوات stone. اوه، اقول لك انت جمع هاي وانا حجمع خشب. شغله شباب نسيت اعلمكم هيجي. هذا هو قدام. سوي خشب، بس خلي ننظف ال inventory وهذا هيجي. هسه نجي نروح لل crafting، نسوي 4، راح يطلع لنا cobblestone. وصلنا للعصر الحجري. نشوفكم شباب. خلني كل وحدة نسوي بيها بلوكاتها. 4. زين، هذا كله نحتاجه، شو وقت نحتاجه؟ بالمستقبل القريب. ال stone هسه شو نسوي بيه؟ خلينا نشوف المهمات. نسوي ادوات. غير الادوات. شوف مهمات. نحتاج barrel، صدق barrel جبت حتى من chisel. تمطر الدنيا. شنو؟ اي barrel. لا، مو هذا ال barrel. جبت chisel. شو نسوي بيه؟ هذا يبني على ال stone اتوقع. chisel هذا يغير هيجي. شلون تقريبا. وهاي هيجي، سوينا barrel، let's go. شوف ال chisel، شوف ال chisel. شوفنا ال chisel. ال chisel شو تسوي؟ شباب، ال chisel هو الدرنفيس. شوف شوف، مو درنفيس، القزمه. هو النحات. yep، رهيب، ذكرته. نقدر نسوي اشكال معينة ثانيه، بس ما ادري ليش ما يطلع لي انا، لان ها already دوس سواه. right click هيك بالهواء. وبعدين خليه ولازم خليه ندوس. هناك إيه. yep. وتدوس craft all، ورا ما تختاره تدوس craft all. نعم شباب، تطورنا. الحلو هذا ابو الشطرنج الحلو، شوفه. اوه. هذا أرضية نسوي أرضية ال base يعني. مالتنا هيك. نعم، ارضية ارضية يعني. نعم، بس ما عندنا ادوات. pickaxe. بس اسوي لك dragon هسه لو زكافة. هذا المفروض اكو، يلا روح. شباب، dragon سوانا ذني البطالة ال barrel، انا سويت وحده، هو كمل الباقية. هنا نقدر نحطها بالشجر او دود او اي كائن حي، نسوي بيه dirt، فبس نحتاج اشجار بعد، اخاف وقت. عندي فكرة، سوي شنو؟ مقص. عندنا مقص؟ سوي سهلة، بس لا، ما عندنا iron. مقص. لا iron، yep. زين، شو وقت تجينا هاي اللافا والشو اسمه، ما تعرف؟ لازم نسويهن. هسه احنا وين وصلنا؟ باوع، ال barrel جبناه، grass seed جبناه، جبت حلو. كتاب. صار عندي grass seed، هذا ذبه بالزبل. لا يا شباب، شمرناه بال void. هنا عندنا grass seed، كلش حلو، جمعت لك خوش grass seed انت. هذا بعد ما نحتاج شيء، يعني النص. نعم، فاني ال build مالي كان يعني اللي ببالي، هاي واحدة زايدة ما نريدها. الشغلة اللي ببالي طريقه البناء كانت، اعطيني سلابات خل افهمك بس. ايه. هيجي هيجي هيجي. اوه. ابتعد، هيجي هيجي هيجي. هاي تنكسر. يعني هي هاي تنكسر، yep اكيد، وهيج هذا الطريق مستحيل توقع. صح. عرفت شلون؟ الا اذا انت ضربتك شمس. اذا انت حبيبي والله، نعم. كلش، نعم. هسه نستخدم، نسوي hammer شباب، سوينا ال hammer، ومن ال cobblestone يطلع لنا ادوات ال hammer. نسوي بهذا الشكل، نبني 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 ونلزم ال hammer. وندقه، طلع لنا gravel، وندق ال gravel طلع لنا sand، ندق ال sand طلع لنا dust، يعني فد شيء اقوى من ال sand، ندقه كل شيء ما يصير. yep، كل شيء ما صار. حطه هنا، وكأن كل واحد شغلات معينة. بعد dust يطلع redstone، ال sand يطلع لنا اشياء مال الصحراء. نعم، وعندنا بعد نريد gravel، ال gravel يطلع flint وغراض ال flint. نعم، والموارد، الموارد، وهيك نحصل على الموارد من ال diamond وباقي الموارد. خلينا نسوي بعد dirt حتى نجهز للمزرعة. هسه احنا اكتشفنا انه الموارد بتجي تطلع، بس نحتاج بعد dirt. خلينا نفرم dirt. شلون نسوي ال dirt؟ هسه نشوفكم. ال dirt يكون بهذه الطريقة، نجيب الشتلات، نحط وحدة للاحتياط. dirt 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 dirt، وهكذا سوينا ال dirt. wow wow، ماذا يفعل dragon؟ ليش خشب؟ يا حبيبي، انا ليش ما دا اصور وياك؟ قول ليش. ليش؟ انت راح تتساءل هسه، ومتابعين همنا راح يتساءلون. اني قلت على مود ينجبرون يجون لقناتك يشوفون الفيديو من منظورك انت. انت تسوي achievement ات واني سلم لي. والله شكرا dragon. طريقة للحصول على نعم. ولكن لن ارضى في هذه الطريقة واريد العمل معك. ولا يهمك، هسه اني كملت ترى تقريبا. اقول لك هذا راح تمليه creepers لو ما تمليه creepers. انا اتوقع achievement ات كافي. هسه اكتشاف ال ores والله كلش جميل. تعال خل اشوفك شلون نصنع ال ores. انا انطاني dust وانطاني sand. نعم، لين سويتهم. تعال block، اذا نحولها يصير flint عادي. تعال دوك هاي بال hammer، تحولت dust، sand sorry sand. نجيب ال sand يصير dust. خل اجيب لك بعد، خلي اجيب لك cobblestone. وال dust شو يصير؟ وال dust ما يصير شيء. جرب ما يصير شيء. جاي تسوي. ده اللي محصل. مالاتك ذني ما ده اللي محصل. مالاتك هاي الحصو مالاتك حبيبي. شكرا. نحط ال dust. يلا شباب auto clicker. ها حلو. تنين يا غشاش يا كلب. تنين ليش تخش بال server؟ خلاص ذكرى. تعال هاك. جبت redstone. yep هو ال dust يطلع redstone. يلا اصلخ لنا ذني. نقدر نصنع TNT بس iron ماكو. حلو الحلقة الجاية تفجير حتى نفجرها. نعم هسه هذا الصلخل من هنا ال gravel. ايه okay. وهكذا اكتشفنا الموارد. بال gravel الموارد. نعم، فعنوان الحلقة مالتنا اكتشاف الموارد. كل أربعة راح تطلع لك حبة من الوحدة الاعتيادية. هاي silver، ثاني هاي silver. اي جماعها خل اشوف انا عندي لو لا. اي الغيث باع الغيث. هو معطى. صار عندنا مي. easy. حتنترس بطالتنا. الموارد باع عندنا هسه copper نحط له هيجي، صار عندنا حبة copper. pickaxe مالتنا وهذا طلع لنا copper. حلو. بس انا اعتقد هاي المكان راح تصير spawner. تدري هو اكو اصلا achievement لازم نسوي هيك مكان. okay بس لازم نسده على الاقل يعني. نعم. يعني نسوي هاي المكان هيك وهيك. ونسوي بواحد عكسه بس بحيوانات يصير هذاك. اي فتحصر نفسك بنفسك هيك. اي. اقول لك هاي ما سوينا منها احنا بس خمطنا. خلينا نسوي لنا وحده. شلون نسويها؟ نروح لهذه نسوي ال string في هذه الطريقة. يطلع لنا عندنا موارد شباب string. طلعت لنا ام الاشبه. نعم ونشبكها. هذا نسميه المنخل، منخل الموارد. ترسنا مي بابو المي صار عندنا. هاي سويت بعد 21 واحد. نصدر المي لل server هسه. ال server؟ ايه هذا هو. ابلش هنا اني اسوي مي. صار عندي iron ore. نحتاج فرن. خل اجمع خشب نجمع حصو. نجيب slate. هذا ال stone. صار عندنا فرن. انا ال crafting المتنقله مالتي، جيب ال crafting المتنقله وهذا الفرن. أنا سويت نفس الشيء. اقول لك شنو راح نطبخ؟ الخشب بدنا هواية. هذا ال iron، اول ايرونه تنطبخ في السيفره. اويلي البراميل. شوف شوف شوف، اقول لك دق براميل. بال team. دق أفاه. براميل. حتى شنو؟ كل واحد الشيء هذا. هذول راح نسوي infinity dirt، بس يصير عندنا iron نشتري مقص وبال leaves نحطهم هنا. ال leaves تقدر تحطهم مرة يصير واحدة؟ dirt. لازم، لو لازم بيدك. بيدك بيدك yep. بيدك تطول اذا واحدة واحدة. بيدك واحدة واحدة yep. انا عبالي مثل هاي تصير. يكون عندك auto clicker ماكو شيء صعب. نعم. جميل. اول ايرونه في السيفر، اخذ ال iron. وهاي ثاني ايرونه احرقها. الشباب اللي يشوفون الشات هذول ايش يسوون؟ ما جاني دام صار عندنا iron ما ادري. دروعه. أويلي. achievements ثاني اوبتيميسيونز. حي الله، عليكم السلام. شنو هاي متطورين؟ نعم. بس احمد، لا تحسدنا. طلع هذا شنو؟ خيط ذو حدين. لا مو على مود اذا رست ال mob السلام عليكم. وعليكم السلام. زين زين دقيقة، هذا slab شلون راح يرسب ال mob؟ ايش دعوة هالقد برلات؟ راح نصدر نفط للسيفر. والله وايد برلات. شوف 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 هنا، شوف ال barrel هنا، شوف ما حد عنده ماي بس احنا عندنا ماي، هذا من الغيث. كلها عندها ماي، كلها عندها ماي ترى. ادري بس يعني ما عندهم هالكمية. نسوي bucket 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 bucket. عندك بعد؟ بس 4. تعال هاك. yep نسوي bucket. ترسلنا ماي. ترس ماي. ايه شنو رايك؟ ايش قد قيمة الجزيرة؟ والله حلوة nice. بس شفت شغله اني والله. نعم. اخذوا شغله من ال chest او خلوا شغله بال chest. اي راح تشوفنا ناخذها ونحطها. حلو، تشوفنا ناخذها ونرجعها. نعم. حلو حلو حلو. هذا شنو هذا؟ منو احلى جزيرة بالسيفر للان؟ والله بالسيفر حاليا شفت جزيرة موتي حلوة. ايه وجزيرتكم من بعدها، البقية بعدهن بيض. ها حلو. جزيرتي طبعا. لا ليش؟ كل شيء اسوي بعد. انت من وياك؟ جاي انا ماينو قاعدين بس نفتر. ها حلو. كابوتات يا معود. جوال. يا معود. هو صدق انا بديت افتر يعني. لا انا ما افتر هنا، نفتر على الشباب. ها يا مو احنا راح نفتر همينا على الشباب. همينا راح نفتر. okay okay. ناقصنا بعد واحد. لحظة نفتح ال mod وندوس، لحظة ناخذ ال achievement. اجانتني ايرونة ونشوف الشبكة شلون تنصنع. هيجي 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 حفظتها. جيب هذا، جيب لنا هواي خشب. هيجي هيجي، لا slab اكو. هيجي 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 هيجي. نعم الذاكرة الحديدية. ونحط هذا. حلو. جاي هاي المنطقة. نعم. راح نشيل هذا البوكيتات من هنا، نسوي غير شيء. حي الله. وعليكم السلام، اهلا وسهلا شباب. موتي ويانا بالسيافة. شلونك؟ منور منور. تعالوا منطقتي اشوفكم ايش سوي. تعالوا احصدمكم شوي عادي. يلا تعال تراكم خلينا نشوفه. نعم نعم، تظلمنا شوية عادي لو شنو؟ اصدمكم. ها والله حقيتوا لي سفر. هسه نجي. اها تعال تعال هنا، هنا الشغل. اويلي الله، هنا الشغل. ويني؟ هذا رأسا. تريد؟ هاك هاي stack هديه من يمي. اويلي. تعال انت عمو دراجون، جيتك ما تجعل خالي بلاش. كنشها كنا. لا ما wow نحتاج ما نحتاج. شغل لو مو شغل؟ والله شغل شغل. شو شفت العمالة شلون تفيد؟ لك يا عماله تعال طينا ها بعد. بيرو. لا اسكت لا اسكت. أويلي. okay لا اسكت. يلا يلا اقول لك bye bye. خالد انت شنو تلوتني؟ مو صوتك صوت راسك راد يعطيكم بلد بعد يعني. stack. لا طينا بعد stack. والله صوت راد يعطيكم بعد مو stack. راح نعطيك مي بالمقابل. تريد مي؟ باوع هو همين عنده هواي مي. اويلي الله. ما اقتلك ما اقتلك. شكرا شكرا. راح ينتحر راح ينتحر راح ينتحر. شو مسوين هنا؟ هذا شو كله مسوي وحدي. شباب هدوها، باوع هدوها هذا شوي، هدوها شوف. شوي. سوى generators. شكرا شكرا. ايش قلت لكم؟ راسك راسك ولا زحمة. يلا يلا امشي دراجون. راسك راسك دقيقة ما دقيقة. يجي ما انطي يلا. هذه الحلقة اكتشفنا بيها الموارد وسوينا المي. الحلقة الجاية راح نسوي ال lava وال cobblestone generator. نشوفكم بالحلقة الجاية شباب، bye bye.